السلام عليكم ورحمة الله. شايفين الرواسب اللي على المنشار دي؟ الرواسب دي دايما بالاستعمال بتبدأ تتجمع على سنون المنشار زي ما انتم شايفين، وبتقلل كفاءته. طبعا في طرق كتير لإزالة الرواسب دي، تعال نشوف الطريقة اللي معانا النهاردة. هبدأ أغطي الطاولة بتاعة المنشار، وبعدين أجيب كمية من زيت العربيات من أقرب مشحمة قريبة ليك، وبعدين أبدأ أدهن الأسنان من الاتجاه ده كده، وكذلك الاتجاه التاني. طبعا الزيت هيعمل على ان هو يلين الرواسب اللي موجودة بين الاسنان. بعد كده هجيب البخاخ ده، اسمه ابرو، ده صناعة امريكية بيستخدم اساسا في ازالة البقع او بقع الدهانات. ابدأ ارج كويس جدا، بعدين بقطعة قماش هتبدأ تمسح كده، بعد كده نشيل بقى كيس البلاستيك ده كده، ونلف المنشار، نشوف الفرق زي ما احنا شايفين. بالطريقة دي تقدر تنظف المنشار بتاعك من غير ما تضطر ان انت تفك القرص وتطلعه بره، ونتيجة طبعا ممتازة جدا. ابرو ده هتلاقيه في محلات الدهانات الكبيرة، تمام. سعره تقريبا حوالي اعتقد ان سعره حوالي ما يعادل 60 جنيه مصري. قل اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والآخرة، والسلام عليكم ورحمة الله.